يلا انا ولدت ال bébé، خرجته بحال هكا باش نوريها le sexe ديال ال bébé بانه راه ولدت بنيته. دارت صبعها هكا في ودنيها، قسما بالله، وبدات كتغوت ويك ويك، بدلت ليا ولدي. انا بديك الصدمة ما فهمت والو، بقيت هي كنشوف فيها. كنت يلاه بديت الخدمه، نقول لك هذيك هي المرة الثالثة اللي غادي نولد من بعد ما تافيكتيت في l'hôpital. كنا في l'hôpital سيفيل اللي كيقولوا له سيفيل ديال مراكش، من بعد ولا محمد السادس، وكانوا خدامين معنا دوك les sages-femmes القدامات، الله يذكر بخير مدام سعيدة غلوفو، هي اللي حضرت معايا هذا الموقف هذا. انا شنو اللي يوقف معايا؟ كنت كنقرا بانه داك le clampage tardif، يعني ما نقطعوش الحبل السري دغيا مزيان ال bébé، donc ما قطعتش الحبل السري، حطيته، درت ليها داك skin to skin، حطيت لها ال bébé، مبروك عليك ما مبروك عليك. هي ما خلاتناش كاع نقولوا لا مبروك لا والو، بدات كتغوت. منين جات la sage-femme اللي كانت معايا قالت لها ماشي حرام عليك، فراسك السيدة راه باقا نفيسه، كنت يلاه فتحت، عندي تقريبا شهر post-partum، حيت انا خدمت في CHU وانا ماشي محسوبة عليهم، يعني ماشي ولدت عندهم، خدمت وانا يلاه والده، donc ما عطاونيش congé de maternité، directement دخلت نخدم. وشوف لك دابا هاد خيتي هادي، يعني راه ماشي غير اطر الصحة اللي فيهم المشاكل واللي فيهم الرشايويه وفيهم الفاسدين. شوفوا دابا هاد البشر هذا كيفاش بغى يخرج على واحد السيدة حيت هي عندها مشكل مع راجلها باغي الولد. ايوا زيدك.